الواطي يلي عم تحكي عنه وقف معي وحماني، برغم حقرته ما تخلى عني مثلك وتركني عم بتوجع من كلام الناس وعيونها. روح من هون، ما بدي اشوفك، انت واحد حقير ما رح سامحك ابدا. فاطمة لحظة. شايف انت وياها قد واحد. روح نلع من وشي احسن لك، روح نلع ما بدي اشوفك. إذا قدروا ينفدوا منا هالمرة كمان والعدالة ما أخذت مجراها، أنت حاسبهم على عملتهم. لازم تحاسبهم مشان ما يسترجوا يعملوها مع غيرها ويخربوا لها حياتها.